خرج لك معفن، معفن يسمي روحه فنان، معفن عدو لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. يخرج لك فاسق يمسخر بك ويلعب بك، وهذاك هو اللي يلعب بك، هذا هو اللي لازم الامام هو كيفاش يكون، لاننا زاحمناهم في وسائل التواصل الاجتماعي. هذوك الناس ما همش حابين واش راه يصرى، ما همش حابين الشباب كم يتوبوا، ما همش حابين صحابهم ومن الفنانين والمغنيين اللي فيهم خير وفيهم طيبه، والممثلين اللي راهم يتبعوا فينا ويحضروا لنا، والناس اللي حكمت الطريق تاع ربي سبحانه وتعالى. بالله عليكم، أمثل هذا يتكلم فيه هذا، هذا يتكلم في هذا. نعم، إنها السنوات الخداعات، يخون فيها الأمين ويؤتمن فيها الخائن، ويصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق. هذا يقول زكي كاتالونيا، يقول له هذو حبوا يديروا ال buzz بيك وحبوا يبانوا بيك، لكن زكي كاتالونيا كان له بالمرصاد، بارك الله فيه. بالله عليكم، ألا تخشى الله؟ ألا تخشى لقاء الله؟ ألا تخشى الموت؟ ألا تخشى القبر وظلمته؟ اللي غيظ في الحكاية هذه وفي الكلام هذا كله هما بناته، هما بناته. غدوة من غدوة بنتك تولي تفهم وتعرف، ويقولوا لها حباباتها هذا باباك اللي كان يتكلم هذا في التيك توك، وأنت تعرف وش راني نقصد وش كنت تتكلم. يعني الفيديوهات تاعك راهي منتشرة، تقول في كلام يعني واحد مع روحه يحشم يقوله، فما بالك أنت تقوله أمام الآلاف. عيب. هذا مثل هذا المسخ يجيبوه لك وينتا؟ في المسلسلات وينتا؟ في أعظم شهر، في شهر رمضان، يجيبوه لك، يخرجوه لك، يقول لك ها هو. ثم هذا يخرج ويقول هذا الكلام، يعني الكلام الله المستعان. أنا رسالة إليك، غدوة من غدوة بناتك يكبروا يسمعوا هذا الكلام، ترضاه مع نفسك؟ ما تحشمش منا، احنا ما عندك ما تحشم منا، ولا اللي راهم يتابعوا فيك، ولا ما تحشمش منهم كامل. لكن أليس لك عائلة؟ فقط بناتك، لو كان في العائلة تاعك غير بناتك فقط، يعني غدوة من غدوة يسمعوا باباهم يتكلم هذا الكلام، عباك باللي راح يولوا يعني راح يتنمروا عليهم، يعني حباباتهم يقولوا شو باباكم واش كان يهضر. يعني غدوة من غدوة بنتك كي تتزوج راجلها يقول هكا باباك كان يهضر، هذا باباك واش كان يدير، هذا باباك ماذا كان يفعل في المواقع. عيب، عيب كبير، بعيد عن الرجلة وعن الدين وعن عيب، عيب. فرسالة إلى المعيز اللي راهم دايرين له متابعة، ما تنخلعوش غدوة من غدوة أختك ولا بنتك ولا يمك تشوف هذا المسخ. يعني أنت راك داير له متابعة وأنت اللي راك تطلع فيه، يعني واحد ما هو يطلعه، أنت اللي راك تطلع فيه، ثم لكم دايرين له نسبة المشاهدة والعياذ بالله. سأل الله العظيم أن يعاملك بعدله، سأل الله العظيم أن ينتقم منك في الدنيا قبل الآخرة. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.